الفيديو ده احنا هنكمل حل الاكزامان اكسبيريمونتال بتاع مارس 2020. كنا وقفنا عند نيميرو 16، فهنبتدي في نيميرو 17. داكور. طيب نيميرو 17 بتقول la solution générale de l'équation tangente θ égale 1. tangente θ égale 1 لو عملت شيفت تانجنت لل1 هتطلع θ ب 45. تانجنت بوزيتيف فين هيكون بوزيتيف ASTC؟ تانجنت بتكون بوزيتيف هنا وهنا اهو. طيب هنا اهو بناخدها ثيتا زي ما هي ب 45. اما لو هي هنا ب 45 هتكون كده، يعني 180 بلس 45 يعني 225. عايزه احولهم لازم بالبي. طيب وخلي بالي انه انا مادام انا في حاله التانجنت مش لازم احول الاتنين، كفايه واحده بس اللي هي الصغيره لان هي اللي استعملها. لو في اي حاجه تانية هحول الاتنين. طب بحولها ازاي؟ بعمل فوا 180 باردون فوا بي على 180. داكور. فدي هتطلع بي سور 4 او انكار بي. يبقى في حالة التانجنت هقول بي سور 4 بلس ان بي، ده السوليسيون جنرال بتاعتي. بقول بلس ان بي بس مش 2 ان بي، لكن ممكن كنت اخد دي لوحدها ودي لوحدها وكل واحدة فيهم بلس 2 ان بي. طيب نيميرو 18 بتقول de la figure ci-contre عندي A ب 3 و 2 وعندي فيكتور دو بوزيسيون او A. بعد كده بيقول لي انه A ده equivalent ل BC و B هنا بموين 4 و 1. عايزة اجيب السي اللي انا مش عارفة هو كام. يبقى المفروض انه A equal BC. داكور. طيب او يعني A موين O، وموين O دي هشيلها اللي ملهاش لازمة انها 0 0 تبقى بتساوي C موين B. الA ب 3 و 2 ايجال السي انا مش عارفاها موين البي يعني موين 4 و 1. ممكن اودي دي هناك بالبلس، يبقى السي بتاعتي 3 بلس موين 4 يعني موين 1 و 2 بلس 1 يعني 3. يبقى انا طلعت السي بموين 1 و 3. نيميرو 19 بتقول لو انا عندي تريانجل اكس y z x 0 0 y 0 5 و z موين 3 و 2، وانا عايزه الار بتاعه، الار دو تريانجل. الار دو تريانجل بيساوي دمي وديترمينان 3 في 3. احط البوين الاولانيه، البوين الثانيه والبوين الثالثه موين 3 فوا 2 واكمل القولون الاخير انات. دكار. لو اخد بالي هنا الثلاثه دول عاملين ايه؟ زيروهات، والزيروهات يعني ما يعملوا تريانجولار كده بضرب الدياجونال برينسيبال في بعض. طب انا الدياجونال برينسيبال مش عندي هنا، هاخده كده لانه الثلاث زيروهات متجمعين هنا. فانا هقول يبقى ان دومي و فالور ابسولو 1 فوا 5 فوا موين 3 بموين 15، يبقى ان دومي فوا 15 ب 7.5 يونيتي كاري. داكور. طيب نكمل. نيميرو 20 معايا بيقول ان فيلو مونت اون روت انكليني، يعني انا عندي طريق منحدر كده اهو، في فيلو هنا كده اهو، فيلو مش هنعرف نرسم دلوقتي، طلع على طريق منحدر. اوكي. طيب دي هوتير 15 متر. الهوتير عمره ما يكون معوج، يبقى اكيد طول بتاع ده هو اللي هنا 15 متر avec une vitesse uniforme 6 mètres par seconde. يبقى في طالع بسرعة 6 متر par seconde. il arrive au sommet de la route. وصل هنا بعد 5 secondes، بعد 5 ثواني. calculer l'angle d'inclination de la route. عايز الانجل d'inclination de la route horizontale. طيب انا عندي هنا 15، هنا طلع مشي بسرعة 6 متر بار سكوند. حتى لو انا مش فاكرة الفيتاس قانونها ايه، لو ان المفروض نبقى فاكراها من الفيزيك، فاكراها من السنة اللي فاتت، فهي 6 متر بار سكوند. متر دي يعني ديستانس وسكوند يعني تان، يبقى الفيتاس بتساوي دي سور تي. لو انا عندي الفيتاس ب 6 دي معرفهاش والتان ب 5، يبقى عشان اجيب الديستانس اعمل 6 فوا 5، يبقى الديستانس بتاعتي هتطلع 30 متر. يبقى المسافة اللي مشيها هنا 30 متر. انا عايزة الانجل ده، الانجل ده في وشه يعني الاوبوزي لي،
وده الادجاسون بتاعه، ده اللي جنبه، يبقى الاوبوزي والادجاسون. او باردون، وده الايبوتنيوز لانه قدام ال 90 ديجري، ده الادجاسون بتاعه. لكن ده الايبوتنيوز، والايبوتنيوز ثابت ما بيتغيرش بالنسبه لاي انجل في تريانجل. طيب لو انا عايزه دلوقتي اجيب حاجه بالاوبوزي والايبوتنيوز، يعني او واش يعني سهى، يبقى هجيب سينوس سيتا ايجال 15 سور 30 يعني ايجال دومي، ولو عملت شيفت سينوس للدومي هتطلع سيتا ايجال 30 ديجري. داكور. طيب نيميرو 21 بتقول 3n moins 2ab égale 3cb plus 5ba. عايز ال n بكام؟ طيب انا عشان اجيب ال n هجيبها لوحدها الاول. هقول 3n égale 3cb plus 5ba، دي بالموان تيجي بالبلس 2ab. داكور. طيب انا عندي دلوقتي 3n هسيبها، 3cb هسيبها، واخد بالي من حاجة مهمة جدا، دي ba ودي ab، دي ba ودي ab، فانا لازم اشقلب واحدة فيهم واخليها زي التانية واغير السينيه بتاعتها اللي تعجبني اعملها. طيب لو انا فرضنا اني شقلبت دي، ولو حد شقلب التانية هتطلع صح، يبقى موان 5ab بلس 2ab. موان 5 و بلس 2 تدي موان 3ab، وهنا 3cb، وهنا 3n. الله، ده كلهم 3، ممكن اخد فاكتور كمان 3 من هنا واشيله مع هنا، فتبقى n بتساوي دول. يبقى n ايجال cb يعني b موان c موان ab يعني b موان a. دكار. يبقى b موان c موان b موان في موان بلس a. b موان b راحوا مع بعض، موان c بلس a يعني كأنها a موان c، و a موان c دي معناها ca، يبقى n هتساوي ca. دكار. كده خلصنا 21. نيميرو 22 بتقول ان انا عندي A و B دو ماتريس كاري دو ميم ديمونسيون، وهو قايل لي AB ايجال BA. في الطبيعي المفروض الاتنين ماتريس ما يطلعوش فوق بعض لو عكست، لكن دي حالة كسبيسيال وطالعين زي بعض. هو عايز مني A بلس B فوا B فوا A موان B تطلع ايه؟ نخلي بالنا مع بعض كده من اللي هنقوله. A بلس B في A موان B المفروض انها اصلا من غير دي، بس يعني احنا هنعملها. لو انا قلت دول اتنين بارونتيز فوق بعض زي بعض، اختلاف السيني بس، يبقى الاولاني او كاري موان التاني او كاري، فهتطلع ا كاري موان بي كاري. طب لو انا ما خدتش بالي وحلتها عادي، قلت الاولانيه هعملها فوق الاتنين والتانية هعملها فوق الاتنين، ا فوق ا بقى او كاري، ا فوق موان بي بموان ا بي، بي في ا ببلس بي ا، وبي في بي بموان بي او كاري، يبقى ا او كاري دول مع كوسين، يبقى ممكن اغير واحدة فيهم واغير ال بي ا و ا بي، دي موان ا بي ودي اوكي بلس بي ا. المفروض ان انا عندي ا بي قد بي ا، الاتنين واحدة بلس وواحدة موان، يبقى انا اقدر اشيلهم مع بعض. حته معكوسين دي انا اتلخبطت، دي الفيكتور ما تنفعش هنا في الماتريس، هنا ا بي قد بي ا، فواحده بلس واحده موان تشيلوا مع بعض تبقى ا كاري موان بي كاري، اللي هو نفس اللي انا طلعته من هنا اهو. طيب بعد كده عندي نيميرو 23. 23 بتقول ان انا عندي بي جي ام ا بي سي دي، هو اللي رسمه. Les diagonales se rencontrent en E. عايز AB moins AE. طيب ادي AB وادي AE. خلي بالنا كده، لو انا مشيت بAB، هو AB ده لو مشيت كده وزودت عليه الBE مشيت دي AE، يبقى AB plus BE تبقى ايجال مين؟ BE.
باردون تبقى ايجال ا او. يبقى ده بلس ده اللي هو ابتديت من هنا دي البوان دو ديبي والفان هنا، يبقى هيجي كده ا او. طيب انا عايزه الابي دي وجنبها موان ا او، يعني دخل دي بالموان جوه يبقى طلع دي بالموان بره، يبقى ابي موان ا او هتبقى ايجال موان بي او، وموان بي او لو حبيت اعدلها تبقى او بي. دكار كده خلاص كده خلصت. طيب نيميرو 24 بيقول دو لا فيجور سي كونتر. نخلي بالنا كويس قوي من اللي هيحصل دلوقتي، ان البروبلم دي غريبه شويه، بتلعب على الفهم اكتر من ان انا ابقى حافظ اي حاجه. ادي ا بي سي وطالعه كده بيربنديكولار دي، وشكل دي بتفكرني بيتاجور وبإوكليد لو ناسينهم. بيقول ا بي سي تريانجل ريكتانجل ان ا، ومديني ديترمينون 1 2 3 0 بي دي 5 0 0 دي سي. هو عايز ده ايجال ايه؟ في هنا 3 زيروهات عاملين تريانجل، يبقى هعمل الدياجونال برينسيبال 1 فوا بي دي فوا دي سي، يعني الاملوش لازمان كأني بقول بي دي فوا دي سي. بي دي فوا دي سي ده فوا ده بيساوي ايه؟ بيساوي ده او كاري، ادي او كاري بتساوي بي دي بي في دي سي، يعني ده بيساوي ادي او كاري من اوكليد. فاكرين حاجة اوكليد كنا بنقول ده او كاري ابي او كاري يساوي دي بي فوا بي سي كلها، او اسي او كاري هتساوي سي دي فوا سي بي كلها، او انه ابي فوا اسي هتساوي ادي فوا بي سي، او انه ادي او كاري هتساوي دي بي فوا دي سي. هي دي اللي احنا اتكلمنا فيها دلوقتي. طيب ندخل على نيميرو 25 بيقول دي قلبة شوية فيزيك بس احنا المفروض نعرفها. Sachant que la résultante des forces R est définie par la relation R égale F1 plus F2 plus F3 وهكذا. Et les trois forces sont équilibrées et appliquées en un point. هو بيقول لما يكونوا équilibrés يبقى الريزلتانت بتاعتهم بزيرو، يعني F1 plus F2 plus F3 المفروض تطلع زيرو. F1 ب E plus J، F2 ب 5G و moins E، و F3 مش عارفينها، كل ده يطلع بزيرو. E و moins E راحوا مع بعض، G و 5G يبقى 6G بلس F3 تطلع إيجال زيرو. يبقى لو وديت ده الناحية التانية يبقى F3 هتطلع moins 6G. دكار. طيب هو عايزها بالنيوتن، يعني اقدر اقول انه F3 ايجال، لو حبيت اجيب النورم راسين الموان 6 وكاريه تطلع ايجال 6 نيوتن، ان هو قال لي ان هما بالنيوتن. دكار. سهله جدا هي، بس يبان شكلها يخض. 26 بتقول سي ا ايجال ك موان 2 و 3 دي ا وي بي 3 وكا موان 2، وبيقول لي انه ا باراليل بي. اتفقنا الباراليل يبقى التانجنت ده قد التانجنت ده، يعني y sur x ايجال y sur x. نعمل سيزو كا موان 2 في كا موان 2، يعني كا موان 2 او كاري ايجال 3 في 3 ب 9. يبقى لو انا عايزه كا موان 2 بس، يعني بلس او موان راسين 9، يعني بلس او موان 3، يبقى اما كا موان 2 ب 3 مواد الدو هناك تبقى كا ب 5، او انه كا موان 2 ب موان 3، فلما اودي الموان 2 هناك تبقى بلس 1، يبقى كا ايجال موان 1. دكار. طيب نيميرو 27 بتقول لو انا عندي 6 و x و موان 1 و 1 و 3 و y بلس 2 و z موان 1 و 5 و 6، وقال لي ان دي سيمتريك. في فرق بين كلمة سيمتريك وانتي سيمتريك. سيمتريك يعني لو جبت كل ليني وقفت كولون تبقى هي هي، انتي سيمتريك هتبقى هي هي مع اختلاف السينيات. طيب نخلي بالنا كده ونشوف ايه اللي هيحصل. يعني دي هقول 6 اكس موان 1 اهو نقلهم بالطول 1 3 y بلس 2 z موان 1 و 5 و 6. المفروض ان دول كده ايغال بعض، يبقى الاكس هتبقى ب1 والاكس هيبقى تاني زد موان 1 ايجال موان 1، هودي الموان 1 دي بالبلس يبقى زد ايجال 0،
بعد كده هقول عندي y plus 2 ب5 يعني y 5 moins 2 égale 3 وخلاص كده انا جبت الاكس والاي والزد. طيب 28 بيقول OA égale 8 و 2 pi sur 3. عايز الفيكتور دو بوزيسيون A. نخلي بالنا هي OA دي معناها A moins O، واتفقنا ان الأو ملوش لازمة لأنه زيروهات، بيساوي ده. طيب ده عشان أظبطه وأخليه فورم كارتيزيان يبقى هقول 8 كوزينوس الثيتا دي 2 بي سور 3 و 8 سينوس الثيتا دي اللي هي 2 بي سور 3، واحل كل واحدة من دول بالكالكولاتريس. بي دي اما اجي احطها على الكالكولاتريس هعملها 180، اما اجي احطها على الكالكولاتريس هستعملها ايه 180، لان كده كأني بحول من راديان لدوجري. 29 بتقول لو انا عندي ماتريس A الديمنسيون بتاعتها 2 فوا 3، ماتريس B الديمنسيون بتاعتها 3 فوا 2، عايز A فوا B هتدي ايه؟ مفروض ان عشان يتعملوا فوا تكون عدد الكولون في الاولانية قد عدد الليني في التانية، والريبونس تطلع الاتنين اللي على الطرف اللي هي 2 فوا 2. داكور. نيميرو 30 بيقول du point d'origine un corps parcourt 3 mètres vers l'est. point d'origine اللي هي البوينت دو رانكونتر بتاعت الابسيس والاردوني دي كده نيميرو 30. ادي البوينت d'origine ان كار مشي فير ليست 3 متر يعني مشي ناحية الاست، احنا اتفقنا ده الاست 3 متر. بوي 4 متر فير لو نور وطلع لفوق فير لو نور 4 متر. بوي يرتورن او بوين دوريجين وبعدين رجع تاني للبوين دوريجين. يبقى هو ابتدى من هنا مشي كده ورجع كده ورجع كده اهو، فهو رجع البوين دوريجين، فهو عايز الديبلاسمون بتاعته. الديبلاسمون هو كان في نقطة البداية ورجع لها تاني، يبقى الديبلاسمون 0. لكن السؤال هنا لو جه قال الديستانس وهو ده اللي كلنا هنقع وهنعمله بدل الديبلاسمون، فلا هو ما طلب ديبلاسمون هي ايجال 0. لكن ديستانس هي عبارة عن انه مشي 3 بلس انه مشي 4 بلس انه دي كأنها انجل دروا، فده هيبوتنيوز يعني راسين 3 او كاري بلس 4 او كاري يعني تدي 5، يبقى بلس 5، فدي الديستانس. لكن هو هنا سأل على الديبلاسمون. نيميرو 31 لو A موان 6 وموان 6 عايزينها سو لا فورم بولار، ونخلي بالنا سو لا فورم بولار يعني عايزين انجل ونورم. عايزين ايه؟ انجل ونورم. طيب نخلي بالنا دلوقتي من الحتة دي. باردون دي 0 وموان 6، انا اسفة من التقل، هي 0 وموان 6. طيب 0 وموان 6 لو انا دلوقتي عملت الاول انا محتاجة اجيب النورم، فالنورم بتاع A هيبقى ايجال راسين موان 6 او كاري تطلع 6. تمام. طيب الانجل بقى عشان اجيبه، لو جيت عملت شيفت تانجنت 6 سور 0 مود وعملت شيفت تانجنت موان 6 سور 0 6 سور 0 اللي عجبني المهم انها سور 0 هتطلع لي ايرور. طب ايرور دي اعرف منها ايه؟ خلي بالكم احنا ممكن نفكر فيها بطريقة تانية. هي 0 وموان 6 يعني انا هنا البوين بتاعتي اهي. طب هو الانجل ده ايه؟ يعني انا هنا على درات دي بيبقى الانجل بتاعي كل ده اللي هو 270 صح، عشان هنا ده الاكس بتاع 270. طب انا لو عملت كده تانجنت 270 طلع لي ايرور. هي صح، هي الايه ال 270 عشان انا جبتها من دي. يبقى انا هاجي اقول له يبقى انا عندي الفورم بولار النورم بتاعي 6 والانجل بتاعي 270 اللي هو لو عملته فوا بي على 180 نشوف هيطلع كام. 270 فوا بي divisé par 180 هتبقى 3 sur 2 بي 3 بي sur 2. هي دي كده هتبقى الفورم بولار بتاعتي. باردون معلش انا اسفه، هتبقى 6 و 270 انا بكتب في الفورم بولار بكتبها كده. طيب نيميرو 32 بتقول la valeur de déterminant ده 1 2 3 1 2 3 4 4 4.
ايه بالنسبة لنورم اي، للديترمينان بتاع اي. طب نفكر كده الديترمينان بتاع ده ايه اصلا؟ 1 فوا لو شطبت ليني وكولون 2 و 3 و 4 و 4 موان 2 فوا الديترمينان بتاعه لو شطبت ليني وكولون 1 و 4 و 3 و 4 بلس 3 في الديترمينان بتاعه لو شطبت ليني وكولون تبقى 1 و 2 و 4 و 4. 2 في 4 ب 8 8 موان 12 تبقى موان 4 يبقى دي طلعت موان 4. 1 في 4 ب 4 موان 12 تبقى موان 8 في موان 2 تبقى بلس 16. 4 موان 8 بموان 4 في 3 بموان 12 موان 4 بلس 16 موان 12 تطلع 0 يبقى دي الريبونس بتاعتها 0. اما الديترمينان بتاع الاي اللي هي 0 0 0 1 0 0 0 1 اللي هي كده، يعني دي كده اهو 1 في 1 في 1 تدي كام؟ تدي 1 يبقى دي 1 ودي 0 يبقى دي بلو بتي من دي. دكار كده احنا خلصنا الاكزامان اكسبيريمونتال. اتمنى نكون كله فهمناه، مكنش في حاجه واقعه مننا. لو في اي حاجه يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات. متنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، تعملوا سبسكرايب للشانل عشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديده. ميرسي ليكوا خالص، باي باي.